العيديه اللي اعطاني اياها محمد اعطيته اياه، قلت له تعال. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. طبعا شو اسمه، هو ابني صار، صرت اني امه. صح اني ما اعوض مكان الام، بس اني امه، لان امه متوفيه، الله يرحمه، الله يرحمها يا رب، واني امه. قلت له اني امك، okay؟ انا بعد اصير كل يوم اطمن عنك، خوش حبيبي، واي شيء تحتاج انا اجيب لك، okay؟ شكرا. قل لي ماما انا اريد هيك، وانا اقول لك okay، راح اجيب لك، ماشي؟ ماشي. يلا، منو امك؟ نارا. اي، انا ما اعوض مكان امك، بس انا اختك وامك وسندك، okay؟ اي شيء تحتاج تعطيني رقمك، خل اخذ حسابك، بس تقول لي نار اريد هيك، انا اجيك ركض. هسه بس خليه يشحن شوي. يلا خليه يشحن، خليه يشحن. الو عمر، شلونكم؟ والله بعد. والله لا تقولي متابعين.